السلام عليكم ومرحبا بكم. وصفة اليوم ان جاتو شوكولا. هاد الوصفة اللي وعدتكم في فيديو اللي فات باني نعمل بنفس الوصفة اذواق مختلفة. المرة اللي فاتت عملت ذوق الفراولة، هاد الوصفة الثانية ذوق مختلف 360 درجة، بنة وهمة وشباح. نخليكم تشوفوا الفيديو، فرجة ممتعة ان شاء الله. نحتاج 125 غرام من الزبدة لازم تكون طرية باش هيدا تندمجنا بسرعة مع المكونات، وكيسين من الفلون ذوق شوكولا. هاد الكيس مناسب، كيس الواحد مناسب لنصف لتر من الحليب، وحبة بيض، وملعقة كبيرة من الكاكاو لتعزيز النكهة، ونصف ظرف من الخميرة الكيميائية، أي ملعقة صغيرة 5 غرام. نغربل هيك تحت الخميرة الكيميائية، وظرف من لافاني، ورشة من الملح اللي هي ضرورية في جميع الحلويات، ونضيف نصف كأس من الكاوكاو اللي هو اختياري. الكاوكاو هو الفول السوداني. نخلط كل شيء المكونات هيدا، ممكن تستخدموا الباتور هنا. نخلط كامل المكونات مليح حتى يولي لنا كي الكريمه، ضروري تخلطوهم مليح حتى يذوب السكر. ونبدا نضيف هيدا في الفرينه توجور ضيفوها تدريجيا كما راكم تشوفوني، نضيف غير بالملعقه حتى تعطينا عجينه تكون طريه وما تكونش تتلاصق في اليد. عجينه نعملها في بلاستيك غذائي ونخليها ترتاح من 10 دقائق حتى لنصف ساعه اذا كان عندكم الوقت. العجينه كي ترتاح تعطينا شكل شباب في الاخر، الكاطو ما يتبدلش الشكل تاعو من بعد ما يطيب. نبدا الان نشكل فيها. نعملتها بين ورقتين تاع الطاي، لكن ممكن تعملوا بلاستيك غذائي وتورقوها، بلاستيك تاع الكونجيلاتور، وتورقوها كما اللي نورق فيها. وراني نشكل فيها هيدا على شكل مستطيل، ولكم الخيار اي مول يكون عندكم ويعجبكم وعملوه. توجور عملوا المول هكذا في الفرينه ونفضوها مليح. الان نعملها في الصينيه حتى يلا نفرشها بورق الطهي. الفرن يسخن على 180 درجه، ندخلها للفرن حوالي 10 دقائق فقط. بالنسبه للافاقس احتاجيت 250 غرام من جوز الهند اللي هو نواه كوكو، زدت معاه حليب مركز محلى. نزيدو حليب مركز محلى تدريجيا حتى اللي تلتم العجينه، لكن تكون تتلاصق باش الحبات تاع لو غاتو يسقونا مع العجينه تاع نواه كوكو. لو غاتو خرجته من الفرن وخليته يبرد على خاطره. نبدا الان نحل في العجينه تاع نواه كوكو. ضروري تعملوها هيدا بين ورقتين طاهي او ورقتين بلاستيك، تحلوها هيدا السمك يكون شويه باين باش تجي الحبه شابه. كما راكم تشوفوا هنا الكاميرا انقطعت لي، اذا ما صورتش حبه الاولى نعاود نصور لكم حبه اخرى معكم بنفس المول اللي بدينا به في الاول. نعاود نقطع هيدا العجينه تاع نواه كوكو ونحطها على عجينه تاع الصابلي، نهبطها هكذا العجينه تاع نواه كوكو غير بشويه على الصابلي لانه يتفتت، ونضغط هيدا باش تلصق لي وتهبط شابه ما تفسدش. نزيد الان الحبه تاع الصابلي اللي من الفوق ونضغط بيديا ونسقد الجوانب. ضغطوا هيدا مليح لكن بلا ما نكسروا الحبه تاع الصابلي، نحاولوا عليها لانه يجي هشيش. نكمل كامل الحبات هيدا كما اللي راه موضح في الفيديو. بالنسبه للكلاصه الشوكولا اللي هو اختياري ممكن تخليوه هيداك. عملت 250 غرام من الشوكولا، ملعقه صغيره من الزبده، وملعقه صغيره من الكاكاو، و5 ملاعق من الحليب. الكاكاو هو اللي يخليها لنا متماسكه، سورتو هنا في وقت الصيف الشوكولا تقعد لنا متماسكه من برا، ما يقعدوش هيديك يدينا يتوسخوا وتذوب وتهبط. الان نعمل الشوكولا على كامل الكاطو. نحاول نحي الزائد من الشوكولا هكذا، ننفضها مليح الشوكولا، نعمل الخاطر معاها باش هيدا نهبط كامل الشوكولا ونحطها تنشف على جنب على ورق الطاي او بلاستيك غذائي، ودخلوها الثلاجه باش هيدا تنشف بسرعه. طبعا قبل ما تنشف الشوكولا زينتهم بهاد لي بابيون دوغي. نباعو هيدا واجدين مخدومين بلا باطا سكر، يجيو طريين. وزدت حبيبات من الحلوى دوغي بهاد الكميه ب 125 غرام من الزبده وحبه من البيض، عطاتني اكثر من 30 حبه من هذا النوع. هاد الطبق اللي طبعت به قياسه 7 على 2 سنتيم، ممكن اذا عملتوا طبق اصغر يعطيكم كميه اكثر. طبعا تخبيوه بعد ما تنشف الشوكولا في علبة محكمة الإغلاق في الثلاجة، وبين طبقة والطبقة عملوا ورق الطهي أو بلاستيك، ضروري تحطوه في الثلاجة في الصيف. هذه كانت وصفة اليوم. إذا عجبتكم الوصفة عملوا لايك لأن هذا الشيء فرحني بزاف، واشتراك، فعلوا الجرس اللي بجانب الاشتراك ليصلكم كل جديد. خليوا لي تعاليقكم الجميلة إذا عجبتكم الوصفة. إلى فيديو آخر إن شاء الله، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.